الدراري تيقلبوا على les softwares وباغيين ال keys ديال ال Windows او ال keys ديال Microsoft Office ولا اي software كيف ما بغات وما لقيتيهمش في جوجل. دوك ال résultats غالبا دوك الناس مالين software كيحيدوهم من جوجل، يعني تيريبورتيوهم وتيحيدوهم. انا غادي نوريك دابا كيفاش دير تلقى هادوك ال links اللي حيدو وكيفاش تلقى دوك ال keys وتيليشارجيهم من راسك في قل من دقيقه. غادي تمشيو لهاد ال site هذا الدراري، lumendatabase.org. من بعد غادي تجيو لهاد ال search bar وغادي تكتبوا فيها ال software او لا serial key اللي تتقلبوا عليه. انا غادي نكتب مثلا Windows 10 وغادي نكليكي على go. من بعد غادي يطلعوا لكم هنايا كاع دوك ال reports اللي داروا، بحال مثلا مايكروسوفت لجوجل، باش يحيدوا هاد ال websites اللي كيبيعوا دوك ال serial codes. فمن بعد ما كنفتحوا واحد من دوك ال résultats الاخوان، غادي تهبطوا لتحت وهنا غادي تلقاو هذوك ال links اللي ريبورتاوهم مايكروسوفت في هذه الحاله. فالا حليتي اي واحد منهم، انا غادي نحل New Router اللي هو هذا، فغادي تكتب هنايا ال Windows 10 ولا داك ال software اللي كتقلب عليه. ففي الحالة ديالي انا ها هو ال software طالع هنا، وتقدر تيليشارجي وتاكتيفي به ال Windows ديالك. بهذه الطريقة الاخوان غادي تلقاو كاع ال software اللي بغيتو والنيشان من الناس اللي كيديكلاريوهم لجوجل DMCA باش يحيدوهم. تهلاو فراسكم ونشوفكم فيديو جاي.